بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الآيات الأخيرة من سورة الزمر، سورة التوحيد، يخبر سبحانه وتعالى أنه يوم القيامة سينفخ في الصور، وجاء التعبير بالماضي لتحقق الوقوع، ونفخ في الصور أي سينفخ في الصور، لم يأتي النفخ بعد، سيكون، ولكن أخبر الله تبارك يعبر الله تبارك وتعالى عن ذلك بصيغة الماضي لتحقق الوقوع. قرن إسرافيل فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى، هذه النفخة الثانية، فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها، بغير شمس وقمر ونجوم، وإنما بنور الله تبارك وتعالى، بنور ربها رب الأرض. ووضع الكتاب، كتاب الأعمال، وجيء بالنبيين والشهداء فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد، كل أمة يأتي بها شهيدها نبيها يشهد عليها، وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. والشهداء الذين يشهدون من ملائكة الله تبارك وتعالى ومن كل من يستشهدهم الله تبارك وتعالى ليشهدوا للمؤمن وعلى الكافر. وقضي بينهم بالحق، بين الخلائق كلها بالحق وهم لا يظلمون، لا يظلم الله تبارك وتعالى أحدا من خلقه، فالكافر لا يحمل إثم غيره ولا يحمل إلا إثم نفسه فقط، والمؤمن لا يبخسه الله تبارك وتعالى من أجره مثقال ذرة. وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت، وفيت يعني أخذت جزاءها وافيا، فأهل العذاب سيأخذون جزاءهم وافيا، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص، هذا في العذاب سيأخذ كل واحد جزاء وافي، كذلك المؤمن يأخذ جزاءه وافيا عند الله تبارك وتعالى، لا ينقصه الله تبارك وتعالى من أجله شيء. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. هو الله سبحانه وتعالى أعلم بما يفعلون، بما يفعله عباده، كل ما فعله عباده ويفعله عباده فالله تبارك وتعالى عليم به أشد العلم، خبير به،
ولو كان هذا الفعل خطرات القلوب وساوس النفوس، ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. فهذا حتى هذه لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. إن الله عليم بذات الصدور، فكل ما عمله الخلق فالله تبارك وتعالى عليم به، ولو كان هذا العمل عمل القلب الذي لم يظهر على الجوارح قط، ما ظهر على الوجه ولا ظهر في اليد ولا ظهر فعلا ولا أخرجه الإنسان من صدره، فالله عليم به سبحانه وتعالى. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. ثم قال جل وعلا: وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. السوق هو الجمع والحشر والضرب، يساقون أمامهم، وأخبر الله تبارك وتعالى بأن هذا السوق يكون فيه زجر وضرب. ولو ترى إذ توفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. وأن هذا السوق فيه دز ودع، يوم يدعون إلى نار جهنم دعا، هذه النار التي كنتم بها تكذبون، يعني يدزون فيها دز. وكما قال تبارك وتعالى: فيؤخذ بالنواصي والأقدام، يعني يؤخذ بناصية الكافر يشد من ناصيته، وكذلك يشد بقدمه، وكذلك يحشر على وجهه سبحانه وتعالى. الذين يحشرون يوم القيامة على وجوههم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. فسوق الكفار إلى جهنم بكل أنواع الإهانات، سوق على وجوههم، سوق الدز والسحب، دع إلى جهنم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرة، والزمرة هي الجماعة، وجماعة بأشكالها، كل يعني شكل مع شكله. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. فهؤلاء عياذا بالله يأخذون أشكالهم، ولكن لا أحد يذرف دمعا على أحد، كل يسب الآخر ويلعنه ويشتمه. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها. فجأة بمجرد المجيء تفتح الأبواب مباشرة ليتساقطوا فيها وليدعوا فيها عياذا بالله. حتى إذا جاءوها حضروها فتحت أبوابها. وقد أخبر سبحانه وتعالى أن للنار أبواب وأنها 7، قال لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. وهل هذه الأبواب على حسب الدركات أو أنها يعني محيطة بها من كل مكان؟ لأن النار يعني سجن وله حافة كالبئر، فهل هي أبواب في جنباتها أم أبواب حسب دركاتها؟ كل يدخل من الباب الذي يوصله إلى الدرك الذي يكون فيه عياذا بالله. لها 7 أبواب، وسواء كان هذا أو هذا فداخلها معذبون عذابا لا ينقطع عياذا بالله. لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها، خزنة النار هم الملائكة الذين يقومون على حفظها، تأجيجها وحفظها وعذاب أهلها. وقد أخبر الله تبارك وتعالى أنهم 19، قال عليها 19 من الملائكة. ولما استهزأ الكفار بهذا العدد ورأوا أنه عدد قليل وظنوا أنه يمكن لهم أن يعني يتغلبوا عليهم، كما قال جاهلهم أبو جهل: أنا علي يعني 10 وعليكم 9. فقال جل وعلا: وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا. ملائكة غلاظ شداد، كما قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
وقال لهم خزنتها، خزنة النار، يقولون لهؤلاء الداخلين إليها عياذا بالله مبكتين لهم: ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ سؤال يراد به التبكيت والتقريع والتأنيب. ألم يأتكم، سؤال، ألم يأتكم رسل منكم؟ يعني في الدنيا ما جاءكم رسل منكم، وكن الرسل منهم يعني يعرفونهم ويعرفون لغتهم، وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم، فهم رسل منهم يتلون عليكم آيات ربكم، يقرؤون عليكم آيات ربكم خالقكم. وبالتالي تكون هذه يعني الحجة قائمة وظاهرة. رسل منكم أول شيء، ممكن أن تتأكدوا من صدقهم وأمانتهم، ثم إنهم يقرؤون عليكم آيات الله، الله يرسل لكم رسالته على هؤلاء الرسل ويبلغوكم هذا. يعني البرهان الساطع القائم: ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا، ويخوفونكم من هذا اليوم لقاء أن تلتقوا بيومكم هذا الذي لا أشد منه ولا أفظع منه. حذروكم هذه النار بهذه الصورة، ما نقل الله تبارك وتعالى لكم على ألسنة الرسل صورة هذا اليوم وحقيقة هذا اليوم وحقيقة النار، وحذركم رسلكم من هذا اليوم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. يعني وهذا فيه أكبر واعظ وأكبر زاجر لمن كان له عاقل. هذا رسول من القوم، وهذا يقرأ كلام الله تبارك وتعالى ويحذر، هذا أعظم الشرور، لا شر أعظم منه. فكيف لم ترعوا، وكيف لم ترجعوا، وكيف لم يعني تثوبوا إلى رشدكم وعقولكم؟ كيف أسلمتم أنفسكم حتى أتيتم إلى يعني هذا المكان الفظيع الذي ذكركم به الرسل؟ قالوا أي هؤلاء المخذولون الكفار: بلى، حقا. يعني قد كان هذا بلى، هذه جواب نفي للنفي، ونفي النفي إثبات، لأنهم يقولوا: ألم يأتكم رسل منكم؟ فقالوا: بلى، يعني قد جاءنا رسل منا وقد حذرونا وأنذرونا هذا، ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. حقت كلمة العذاب يعني أصبحت كلمة العذاب، وكلمة العذاب وهو أن الله تبارك وتعالى لا بد أن يعذب الكافر، أصبحت حقا علينا، على الكافرين، لأننا كفرنا. يعني إنما يعني كفرنا ورددنا مقالة الرسل ولم نصدقها، وبالتالي أصبحت كلمة العذاب علينا حقا. حقت كلمة العذاب، أصبحت كلمة الله تبارك وتعالى علينا بالعذاب حقه. وذلك أن الله تبارك وتعالى قد يعني قال سبحانه وتعالى بأن من أتاه مجرما من كفر وأتى يوم القيامة وهو كافر لا بد أن يعذب. قالوا خلاص، هذه أصبحت كلمة العذاب التي قالها الله تبارك وتعالى في الكفار أصبحت حقا علينا، أي لكفرهم. فاعترفوا بذنبهم، اعترفوا بذنبهم وأن كلمة العذاب قد حقت عليهم. قيل أي لهم: ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. قيل لهم بعد هذا، بعد أن اعترفوا على أنفسهم أنه قد جاءتهم الرسل بالحجة والبرهان وأنهم كفروا بذلك، وأن أصبحت كلمة العذاب عليهم حقا بذلك، قيل، والقائل لعلهم الملائكة الذين قالوا لهم هذا: ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها. ادخلوا بالأمر والزجر، أبواب جهنم هذه أبوابها، خالدين فيها يعني ماكثين فيها مكث لا ينقطع، فالخلود هو المكث الطويل. وقد أخبر الله تبارك وتعالى بأن أهل النار يمكثون فيها ويبقون فيها بقاء لا ينقطع، خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. مثوى مكان الثواء، مكان الثواء اللي هو الإقامة والبقاء، لا مكان أبأس وأذم وأشد يعني إيلاما وعذابا من هذا المكان، النار عياذا بالله. فبئس، هذه بئس لإنشاء الذم، يعني يذمون هذا المكان أكبر الذم. فبئس مثوى مكان الثواء والبقاء المتكبرين، يقرعهم الملائكة بهذا.
وأن هذا السبب الذي أوصلهم إلى هذا أنهم كانوا متكبرين عن أمر الله عز وجل، فقد استكبروا في الدنيا ورأوا أنهم أكبر من أن يطيعوا أمر الرب تبارك وتعالى أو أن يطيعوا الرسول. كل هذا هو ذنب، وهذا هو داء الكفار، بدءا بقوم نوح الذي كفروا إلى آخر من يكفر. فقوم نوح قالوا ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي رأي وما نرى لكم علينا من الفضل بل نظنكم كاذبين. فكان داؤهم الاستكبار عن أمر الله تبارك وتعالى. ونفس الذين كذبوا برسالة محمد صلوات الله والسلام عليه آخر الرسل نفس الأمر، إن في صدورهم إلا كبر، إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغين فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. كبر، تعالي عن الحق، رد الحق الذي جاءهم من الله تبارك وتعالى، وأنهم رأوا أنفسهم أنهم أكبر وأعظم من أن يطيعوا هذا. ويقولون إنا لتاركوا آلهتنا لشاعر مجنون. إيش لون هذا؟ كيف يعني نتبع مثل هذا؟ ويرون في أنفسهم أنهم أعظم وأجل وأكبر من أن يتبعوا طريق الحق. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. بئس مثوى مكان ثواء للذين تكبروا عن أمر الله تبارك وتعالى وطاعته. هذا القسم الأول. القسم الأول وقد بدأ الله تبارك وتعالى به لأن المقام مقام إنذار، المقام مقام نذير، فلذلك بدأ الله تبارك وتعالى بهذا القسم المعذب وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. ثم ذكر الله تبارك وتعالى بعد ذلك نعيم أهل الجنة، نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا وإخواننا المؤمنين منهم. قال جل وعلا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا ولكنه سوق كريم من ملائكة رحمة الله تبارك وتعالى يسوقونهم يرشدونهم إلى طريق الجنة ويعني يقودونهم إلى يعني طريق الرضوان. وسيق الذين اتقوا ربهم، اتقوه خافوه. تقوى الحماية، يعني الذين حموا أنفسهم من عذاب الله تبارك وتعالى، وقوا أنفسهم من عذاب الله، وهذا بطاعة الله تبارك وتعالى، بالإيمان بالله تبارك وتعالى ومحبته ورجائه والقيام بأمره سبحانه وتعالى. فالذين اتقوا ربهم الذين خافوا ربهم سبحانه وتعالى وجعلوا وقاية لهم من عذاب الله تبارك وتعالى إلى الجنة زمر. الجنة بستان الله العظيم، البستان الأكبر الذي عرضه كعرض السماوات والأرض. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال في الآية الأخرى سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا، مجموعات حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها حتى إذا جاءوها أتوا الجنة وفتحت أبوابها. الواو لأن هذا يعني الفتح لا يكون إلا بعد أن يكون هناك شفاعة للدخول، وليظهر الله تبارك وتعالى يعني منزلة نبيه الكريم صلوات الله والسلام عليه، فهو أول شافع وأول مشفع صلوات الله والسلام عليه، وأول من يشفع شفاعة العظمى لدخول الجنة، كما جاء في حديث الشفاعة أن الأمم إذا فزعوا لا يجدوا في النهاية من يشفع لهم عند الله تبارك وتعالى يوم القيامة إلا النبي محمد صلوات الله والسلام عليه. فيسجد، يقول النبي لما تأتيه يعني الدعوة إلى الشفاعة يقول أنا لها، فيقوم يسجد تحت عرش الله تبارك وتعالى ويدعو الله تبارك وتعالى بمحامد يقول النبي لا أعلمها الآن، ثم يقال يا محمد ارفع رأسك وسل تعطى واشفع تشفع، فأقول أي ربي أمتي، فيقال أدخل من لا حساب عليهم من أمتك من الباب الأيمن في الجنة، وهم شركاء الناس فيما سوى ذلك من الأبواب. تأتيه الشفاعة ويبدأ دخول الجنة، وتبدأ الزمرة الأولى التي وجوهها وجه كل منهم كالبدر ليلة التم،
كما قال النبي أول زمرة من أمتي يدخلون الجنة وجوههم كالبدر ليلة التمام. فهؤلاء هم أول طائفة تدخل الجنة من أمة محمد، وأمة محمد أول الأمم دخول الجنة. نحن الآخرون، يقول النبي، نحن الآخرون الأولون يوم القيامة. أول من يدخل الجنة هم أتباع النبي محمد صلى الله عليه وسلم، المسلمون من هذه الأمة، وأفاضلهم فأفاضلهم فأفاضلهم، وهكذا أفضلهم هؤلاء 70,000، ثم من بعدهم يقول النبي ثم يأتي زمرة بعدهم، يعني وجوههم كأضواء نجم يعني متلألئ في السماء، أضواء نجم في السماء بعد يعني هؤلاء بعد يعني الأول، وهكذا. ثم بعد ذلك الفقراء قبل الأغنياء. قد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن فقراء يعني المسلمين يدخلون قبل الأغنياء بنصف يوم 500 عام، يدخل أهل الجنة تباعا بشفاعة النبي صلوات الله وسلامه عليه وديته، كما قال النبي وقفت على باب الجنة فإذا عامة من دخلها الفقراء وأهل الجد محبوسون. أهل الجد أهل الأموال محبوسون، يحبسون نصف يوم حتى يدخل يعني الأغنياء. هذا من كذلك من يعني حكمة هذا التقسيم. فالأول يدخلون، وكذلك يعني تشويق أهل الجنة فيدخلونها على هذا النحو، وليس حالهم كحال أهل النار الذين إذا أتوها فتحت أبوابها مباشرة ودزوا فيها وأدخلوا فيها عياذا بالله بالدع والدز أو بالجر والسحب. بل أهل الجنة يدخلون مكرمين على هذا النحو، زمرة إثر زمرة من أبواب الجنة 8. الجنة تفضل النار بأن أبوابها 8، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم من أنفق زوجين يعني في سبيل الله نودي من أبواب الجنة 8 أي فلو هلم، يعني يا فلان هلم ادخل، تعال ادخل من هذا الباب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة، ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد، ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة، ومن كان من أهل الصوم دعي من باب الريان. فقال أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه يا رسول الله ما على من يدعى من أحد هذه الأبواب من ضرورة، أفيدعى أحد من أبوابها كلها؟ فقال نعم يا أبا بكر وأرجو أن تكون منه. وقال أبو بكر ما على من دعي من أحد هذه الأبواب من ضرورة، يعني ما من ضرر أن يدخل من هذا الباب أو من هذا الباب، كلهم داخل الجنة. فإذا دخل من باب الصدقة أو من باب الصلاة أو من باب الجهاد أو من باب الوالد، والوالد أوسط أبواب الجنة كما قال النبي الوالد أوسط أبواب الجنة، أوسطها أفضلها، يعني باب البر بالوالدين. فإذا كل فقال ما على من يدعى من أحد هذه أبواب من ضرورة، فهل يدعى أحد يعني ليدخل من أبوابها كلها تدعوه الملائكة؟ فقال أي نعم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم يعني أرجو أن تكون منه. وقال هذه 4 ما جمعهن أحد في يوم أن يصبح صائما وأن يطعم مسكينا وأن يعود مريضا وأن يشيع جنازة. قال النبي ما جمعهن أحد في يوم إلا دعي من أبواب الجنة 8 يدخل من أيها شاء. وفتحت أبوابها لدخول أهل الجنة، نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا وإخوان المؤمنين من هؤلاء. وفتحت أبواب الجنة لأصحابها لأهل الجنة، وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. هنا تسليم. وخزنة الجنة على رأسهم رضوان، ملائكة لم يذكر لهم عدد، ويبدو أنهم أعداد عظيمة جدا، لأن الله تبارك وتعالى يقول والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. وقال لهم خزنتها، خزنة الجنة من الملائكة سلام عليكم، يعني أيها العباد الطيبون، وهم قادمون لرضوان الله تبارك وتعالى دخول جنته طبتم، كل معنى الطيبة، كنتم طيبين. الجنة دار الطيبين. طبتم قلوبا، فكانت قلوبهم طيبة، عملا
أعمالهم طيبة، صفة وخلقا أخلاقهم طيبة، كلهم يعني هؤلاء طبتم بكل معاني الطيبة فادخلوها خالدين، فادخلوا هذه الجنة خالدين ماكثين فيها مكثا لا ينقطع، يعني أنكم يا أهل الجنة ماكثين. وهذا بشرى، يعني مجموعة من يعني البشائر العظيمة يبشرونهم فيها. فادخلوها خالدين. وقالوا أي أهل الجنة عندما كرموا هذا التكريم وبشروا هذه البشارة من ملائكة الله تبارك وتعالى، انظر الفرق، طبعا هؤلاء ملائكة العذاب يدزونهم ويدعونهم ويقرعونهم عند الدخول: ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين، قيل فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. هذه مقالة خزنة الجنة يعني لخزنة النار لمن يدخل النار. وأما أهل الجنة فإن المقال التي تقال لهم: طبتم، سلام عليكم، طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا أي أهل الجنة من المؤمنين: وقالوا الحمد لله، أول كلمة يقولونها، يحمدون الله تبارك وتعالى، وذلك أن الله تبارك وتعالى هو الذي أهلهم لهذا، وهو الذي أنجاهم، وهو الذي من عليهم سبحانه وتعالى بما من عليهم به من الإيمان والطاعة في الدنيا، وقادهم سبحانه وتعالى وهداهم هذا الطريق حتى دخلوا. الحمد لله، كما يقول: وقال الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده، كان الله تبارك وتعالى قد وعدنا بالجنة ونحن في الدنيا نعمل يعني بالصالحات، وأن من يعني كان في هذا الطريق وسار على طريق الإيمان ومات فإنه له عند الله تبارك وتعالى هذا الوعد الذي صدقنا وعده بالجنة وبالخلود وبهذه المنزل. الحمد لله الذي صدقنا وعده، فيحمدون الله تبارك وتعالى لأن الله تبارك وتعالى قد وعدهم الوعد الصادق، وهذا تحقيق وهذا وعد الله عز وجل. وأورثنا الأرض، أورثنا هنا الوراثة ملك، ملكنا الأرض، والأرض هنا أرض الجنة، وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. التبوء التمكن واستحقاقهم فيها، أن الله تبارك وتعالى قد جعلهم أحق بهذه الجنة وأنهم ينزلون فيها المنزل الذي يريدون. نتبوأ من الجنة حيث نشاء، نسير يمينا شمالا شرقا غربا، وين نمشي. ملك أصغر أهل الجنة ملكا من يقال له: أما ترضى أن تكون لك مثل الأرض وعشرة أمثالها؟ فعشرة أمثال الأرض. نتبوأ من الجنة حيث نشاء. قال جل وعلا: فنعم أجر العاملين. نعم هذا الأجر، أجر الله تبارك وتعالى، أن تكون الجنة أجر العاملين الذين عملوا بطاعة الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: وترى الملائكة حافين من حول العرش. ترى لكل من يرى في هذا المشهد العظيم الملائكة، ملائكة الله عز وجل حافين، يعني أنهم محيطون من كل الحواف بحول عرش ربهم سبحانه وتعالى، يسبحون بحمد ربهم، سبحان الله والحمد لله، يسبحون حال كونهم حامدين الله تبارك وتعالى. وقضي بينهم بالحق، قضي بين الخلائق بالحق. وقيل في نهاية الأمر: الحمد لله رب العالمين. قيل بالبناء لابن سوى فاعله. قال: كل القائلين، كل القائلين يقولون الحمد لله رب العالمين على هذا يعني الثواب العميم الذي أثاب به عباده، وكذلك العقوبة التي عاقب بها المجرمين، فإنه قد تحقق يعني فضل الله تبارك وتعالى وإحسانه لأهل الإيمان، وكذلك عدله ويعني حكمه في أهل الكفران. فالحمد لله على كل أعماله سبحانه وتعالى. وقيل: الحمد لله رب العالمين. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا أخواننا المؤمنين من هؤلاء من الزمرة التي تدخل الجنة. استغفر الله لي ولكم، والحمد لله. وبهذا تمت هذه السورة، سورة الزمر. استغفر الله سبحانه وتعالى لي ولكم من كل ذنب.
بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم.